السلام عليكم خواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ صحه لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد، اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. تبارك الله. وحال وصفة هذا الريح اللي دايز، اللهم صل على النبي. لا نعد لا انا كنشربوها في الدار كاملين، والله العظيم الا مزيانه ومزيانه بزاف. ها هي تبارك الله ما شاء الله. ها هي عندي البيضه. ها هي البيضه المزيانه هي البلديه، ولا ما كاينش البلديه المهم الصفر ديالها. عندي شكنجبر، شكنجبر راه مزيان بزاف من هاد السعله وناد الريح. عندي التوم، ها هي التوم الحمراء. ها هي بسم الله على بركه الله. غندوز من التوم، قشر التوم. ها هياك انا كنحكها بكلشي ديالها. بسم الله كنغسلها وننزلها. هانتي بسم الله. بسم الله وصلح النبي رسول الله. عندي هاد الدريسات الصغارين البلديين هادي. راه البلدي سبحان الله بحال الرومي بحال البلدي كتساوي زعما فيها الاخرى ديالها ما شاء الله. هياك حكوها هيدايا ولا طحنه ولا كما بغيتي تعملي عملي. بسم الله وصلى على النبي رسول الله. ها هي جدو الفصوص ديال التاو. ها هي انا طحنتها حكيتها ولا هذا الشيره ديالها. ها هي التاو. ها هي بسم الله. وعندي الحليب، الكاس ديال الحليب. عملت انا كاس ديال الحليب. ها هو كاس، ها هو الحليب غليته فيضته. ها هو صلى على النبي. دابا غنعمل بسم الله نطيح فيه هذا التاو. بسم الله غنقي فيه شويه تشكيجر ماشي بزاف. هيدا ها لا للاطفال ولا للكبارين ولا للصغارين. الصغارين بغيت تزيد زيد. بسم الله. للاطفال باش ما يجي لهم شي حار. بسم الله كنحركوه. وعندي مغلي نقصت البوطه وخليته. ها انت ها باش يغلي غير شويش داكشي كنجبر فيه. بسم الله. هذيك الصغيره قليله باش غير يطلع لي صافي نطفي ان شاء الله يا ربي. خصني ديك التوم تطلق وديك الشكنجبر يغلي فيه. ها هو كيغلي. هانتي صلى على النبي. بسم الله صلى على النبي رسول الله. دابا انا بدي غنعملو حتى العين ديالنا. عاود دابا جاتو السعله غنعدلها له بركه. ها هو كيغلي. بسم الله صلى على النبي رسول الله. ها هو
دابا ديك الثوم هي طلقات. بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. الثوم ولا شكنجبر طلاق. بسم الله غنصفيه. كنجبر مزيان ولا الثوم فيه هذيك الحلق مزيانه بزاف. بسم الله. دابا غنهار البيضه. بسم الله. بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. غنزولها غير الصفار. بسم الله. باش كنزولها غير خلي غير الصفار. هانتي ها هو الصفار فين هو. بسم الله. دابا كنزيد نوسع على الطقم ديالها هكذا. هانتي هيدا. دابا باش نهبطها هي في بسم الله في هذا الحليب. بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. بسم الله. دابا نخلطها. بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. راه البيضه الصفر د البيضه عارفين الفيتامين ديالو شحال الفيتامين ديالو مع الثوم مع الحليب. بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. بغيت ثقيله تزيد لها العسيله باش تحلى تعطوها للاطفال. عمل لها العسيله ما عندك العسل. عمل لها العسل ما عندك شي بلا ما تعمل لها. بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. ها هو خلط. بسم الله الصلاه على النبي رسول الله. هانتي سخون. بسم الله. بسم الله توكلنا عليك. يلا ها هو كنشربو. بسم الله والصلاه على النبي. هو باقي سخون. حق واخا هيداك هذاك معاه حق شويه. بسم الله والصلاه على النبي رسول الله. راه ونشربوه في الليل في الفراش ما يكونوا ماشي نعسو. نشربوه راه شكنجبر والحليب والثوم ما عطاهم غير ربي العالمين. هاد السعله وهاد الريح اللي جايزه الترويحه اللي جايزه الدار وختها مطيحين. الدار وختها بالاطفال كلشي مزيان. السعله ومزيان الريح ومزيان دا الحلاقه مدهنايه. شكنجبر ما عطاه غير الله. بسم الله. سخون شويه سخون. انا نشربو بغير بخواتي. بسم الله. سخون تبارك الله. بسم الله. ورحمونا الوالدين. طلبوا منكم ترحمونا الوالدين والحمد لله والشكر لله. الله تعالى وبارك يعطينا القوه. وهذا يقول هذا يقريها تبارطاجوها مع الخوت ديالكم والاحباب والاصحاب في سبيل الله. الاطفال الكبارين الصغارين كلشي اللي فيه ديك السعله خايبه. بعد السعله هي بعد ما شاء الله. بسم الله. والله ما حرمه حتى حاجه. ما عملتي بزاف شكنجبر وديك الثوم طلقت بديك الحليب ما شاء الله. اللهم بارك وزيد في ذلك ان شاء الله يا ربي. ونطلبوا الله خير. الله لا يحشم لا بين يديه ولا بين خلقه. ونطلبوا الله خير. نطلبوا ربي الحبيب يهز علينا ربي هذا الوباء. طلبوا الله تعالى وبارك يهز ربي علينا هذا الوباء. وربي الحبيب الله لا يحشم لا بين يديه ولا بين خلقه. قبيل مشيت
مشيت هذيك من الطبيعه وجبت عاود هذا باش نعملو الصفصف. لا نقولوا له كاليبتوس، واش اللي كنقول له الصفصف، الواحد واش كيقول له، باش نمشي ان شاء الله يا ربي غنعدلو عاو مع الليمون والقرنفل ونشربوه. يا ربي جبته والله العظيم عاد باش نعدلو ان شاء الله يا ربي. ما تبخلوش على هذا، عدلو جيبوه من الدار وطيبوه وشربوه وعقموا الدار، راه مزيان بزاف. ونطلبوا الله الخير على هذا الريح، ما يبقاش يقايز علينا وما فرماسيا واخا تجي فرماسيا كامله للدار والو. وفحال هذا شويه كيرخف تمتم كيرخف، كتحس بالفرق، تنعاس وتخليك السعله تنعاس وداكو الصبيان ستيتوني جلسوا غير مساكن يردوا كيتقياو. ونطلبوا الله خير، ربي نحبي ما يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. واسمحوا لي اخواتي وانا الله يسامح. وكنشكر اخواتي المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، وشكرا على ديك التعليقات ديالكم، وشكرا على ديك كتعملوا ديك اللايكات والجرس ديالكم، شكرا. وكنشكروا ربي العالم، ونشكر خواتي في اي مكان اللي واقفين معايا وانا واقفه معاهم، وشكرا. وهذا الشيء بالخاطر ماشي بالدراع، وبالصحه والراحه، وما تبخلوش عليها وعدلوها وتتكونوا في الفراش ديالكم باذن الله ان شاء الله يا ربي. وكنشكر خواتي المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، من طنجه الى القويره. وكنشكر خواتي الجزائر، تونس، ليبيا، مصر، السعوديه، الدول العرب في مكان. خوتي كنقدم لهم التحيه ديالي والشكر لله، وشكرا يا ربي العالمين، شكرا يا ربي الحبيب. وكنشكر خواتي من فرنسا، من بلجيكا، من اسبانيا، المانيا، الدول في مكان خوتي، وشكرا. وبالصحه وبالراحه، وها هي وما تبخلوش عليها، وشكرا بزاف وبسلامه خواتي.